آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ یا رب جامان طالبنا منکا مغفرتا و حسنا خاتمتی یا مبدع النعم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ وبالطارق واغفر لناشدها واغفر لقارئها سألتك الخير يا ذا الجود والكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ اللهم صل على سيدنا